المختار، المختار، المختار نضال، رأفت ابو حسين، شباب المخابرات ومكافحة الارهاب، ابو الليث، الدبل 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 واقطع. 10000 ليرة سوري تشكر 10. يلا محمود. هرع الاول. عم ابو صطيفة. على الحيان الشباب، حيان على راسي. ما شاء الله ما شاء الله. اها. محمود شوف تدلي، تدلي راح الاول. ايه اها. ما شاء الله ما شاء الله. يا ابو احمد صحة. هاي يا استاذ ياسر، هلا ابو محمد، حبيت الزعرورة الطيبين. هاي يا عم جنيد، هاي يا عم ابو عبدو. ها ها. هدي هدي من عيون الدبل لعيون ابو الليث ملك الصرافين. خفف الدبل شوي يا احمد. لعيون ابو هلال، ابو هلال، شباب شويريد، شباب الطي، شباب الجيش، شباب التركمان. المختار نضال وضيوفه، ولعيون المختار نضال وابو جمال. كل الحضور، كل العشاير بدون استثناء. الفنان ممدوح الجبوري، الفنان ممدوح الجبوري، يعني من الدبل لممدوح الجبوري، من ممدوح الجبوري للدبل، الدبل ما صار. هدي تحية وسلام من عيون ابو طارق. تحية لابو علي، لعيون عشيرة الطي جميعا، لعيون ابو نافع، ابو جمال وحده وحده، ابو حمزة وحده وحده. مصطفى الحاج علي واخوته جميعا. تحية لعيون اهالي ضاية جميعا والحيانين جميعا. احلى عشيرة ضي ابو طارق واقطع وكل الحضور عاشوا. العريس وعمامه واخوته الجيش، هدي تحية وسلام من عيون الحاج حمزة ابو سطيف، تحية للعريس ووالده، عمام العريس واخواله، العم عبد الهادي ابو سطيف، عبد زعرور، شباب كفرة، شباب البطوش، احمد سمعو، حميد الزعرور، لعيون ابو الليث، المختار نضال، ابو زاكي. تحية لعشيرة الطي، كل العشاير عاشوا. ها محمود ها. ها ابو محمد. والله ما افوت الدبجة، لا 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 جانم الغالي ما هو بيها، اسمر سرقوز السين. والله ما افوت الدبجة، لا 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 جانم يحيى ما هو بيها، اسمر سرقوز السين. بس ندز لي صورة، لا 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 جانم عند الصقر اغبيها، اسمر سرقوز السين. ورقت براس الجرية، لا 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 جانم والندبجة عمرانة، اسمر سنقز السين. عليش ولي بنايف، لا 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 جانم هذا الديب المجانة، اسمر سنقز السين. اها ابو الليث، ابو محمد رسلان، ابو محمد عاشو، احلى ابو محمد عاش. ها هدي من شباب البكارة، من شباب البكارة إلى العريس وإلى والده، إلى جميع أهالي احتمالات. تحية البيت جنيد جميعا، تحية البيت النافع جميعا، من شباب البكارة جميع الحضور وكل شيء موجود. يلا أحلى وجبة تحية من عيون محمد تركي أبو ساندي، أبو ليك البطوشي، أبو الشيخ عفش عندان، محمود البكاري، فراس التركي صاحب أكبر مجمع فواكه عراسي. عاشو لعيونك يا رسلان أبو محمد، عاشو. يلا وصر وصر والده والده محمود عرب. يلا كبشة واحدة خط الساحة. تحية لشباب محورته وصر والده زكورة بسطيف. فضل الساحة، الساحة أهالي صندرة لعيون فادي البندوق، يعني بيت البندوق، بيت اليوسف عشي على راسي يا فادي. أول أول والده فضل الساحة. هدي هدي تحية وسلام من عيون محمد. تحية لأبو سليف الفوال وضيوفه. بلال أبو رسلان بغيابه. لكل الحضور كل العشاير عاشوا. الفنان ممدوح حجي بوري أبو حسن وكل شي سهران عاشوا. لعيونك يا حماد والشعب أبو أكرم عاشوا. أول ولي هلا على الأول أبو الليث، هلا علاوي. يا شباب في فان، سيارة فان سودا مسكرة الطريق، سيارة فان سودا. ليش ما سجلت رقمها؟ عاشوا يلا روح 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 يا شباب، يعني بالتركي. تحية وسلام من اسطنبول لاحتمالات. احلى وجبة تحية من الشباب آل ادريس، حسام ابو ادريس بغيابه، سليمان ابو عبده، اسماعيل ابو عبده، عبد الحليم ابو ادريس. تحية خاصة من اسطنبول لاحتمالات، يحيي بها العريس واخوته وكافة اهالي احتمالات جميعا عاشوا. تحية وسلام من بيت جنيد شباب التركمان. تحية للعريس ووالده وعمامه. لعيون الصراف ابو جعفر عاشو. يا قنو يا ابو عبده شباب الويلة. اول عبد بعهد. تحية سلام من عيون جنيد ابو عبده صاحب اكبر مجمع فروج. تحية شباب احتمالات جميعا. العريس عمامه اخوته وخواله كل الضيوف كل العشاير كل من اجى وشارك العريس بالافراح له الف تحية وسلام. ابو نايف شيخ الصرافين ابو الليث وعيون المختار شباب رشاف احمد ابو يونس محمد ابو يونس وعيون سامر ابو محمد شباب عدوان كل الضيوف كل العشاير تحية وسلام. يلا استاذ محمد السلوم اسامة ابو محمد اصدقائه العريس واخوته عمامه وخواله. طبال محمد تركماني وضيوفه عبد الله الصقر لعيون ال 42 عبد الله الصقر عاشو. يلا حي ال 45 ابو تركي عاشو كل ضيوف روح. اول ابو تركي مرضاناني بغيابك وانت ما تدري بيا، مرضاناني بغيابك وانت ما تدري بيا. بعد عيني يا ابو محمد عمر غالي علي، عريسنا يا يحيى وش قد غالي علي. ها ما شاء الله يا ابو الليث، عاش الغالي ابو الليث يا علاوي. يا ابو عبود ومني لابو عبود. يا ابو الليث اوكي اوكي شوية. هيا الدبل. احلى البني زين. شباب فان سودا مسكر الطريق على وين يفتح طريق فان سودا. يلا محمود دبشة على طلب الشباب الطيبة تدلل. يلا اخوي يلا. يا شباب في فان سودا مسكر الطريق، على يفتح لنا الطريق. يلا ما شاء الله شباب. يا ولو متت يا ولو حبيبي شقد مشتاق له، يا ولو متت يا ولو حبيبي شقد مشتاق له، إذا هو ما يجيني أنا برجلي لا أروح له، إذا أبو أحمد ما يجيني والغناني أروح له. دح دح دح. عشان شباب. محمود محمود محمود، هدي هدي. جمع ال50 مليون من شباب التركمان إلى قامت فرقة محمد الفاتح طوقان أبو سلام لعيون أبو محمد درعاوي، إلى آل جنيد بالأجمع، إلى العم أبو جواد لعيون شباب التركمان بالأجمع، إلى جمع أبو محمد، إلى جميع أحرار والشرفاء، إلى جميع العشاير، إلى الحاج عبد الهادي الشعبان، إلى مختار احتملات، إلى أنس أبو يوسف، إلى وائل نافع، إلى رئيس مخفر احتملات لعيون شباب البكارة. تحية لشباب التركمان والجيس والمختار نضال وابو الليث الغالي وكل الحضور وكل العشاير. رافت ابو حسين عاشو، يلا روح. تحية شباب بحياتنا. زمرد. هيا ابو عبود. عاشم. هاي هاي. دح دح دح. عبد الغني جديد ابو محمد عيون بوغان ابو اسلام. الله عليك الله عليك يا ابو الليث. يا عبد الغني جنيد على راس ابو محمد، يا عبد الغني جنيد على راس ابو محمد، والطيب الاخوة ورفعة راس ما حد بقدهم ما حد. يوم تنعد الابطال انت دايم بالاول، الدوغان يا ابو اسلام وغيرك لا ما نقبل. الله حيا النشامة حياهم واحد واحد. انا احبك من قلبي يا عمر يا ابو محمد. بدر محمود يا غنو، هيا على اول يا غنو ابو عبده. عاش عاش عاش. سامحونا هالاهل هذا غنو يستاهل، سامحونا هالاهل. حسوني يستاهل. انا احبه ابو النفس العزيزة والغير الله مسائل. ابو النفس العزيزة والغير الله مسائل. محمود هاشم ما شاء الله الدبل. هيا غنو يا ابو لوكي. الله حيهم الله حيهم. كل شي جربته بعمري والبس من عاد الخيانة. ويلي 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 كل شي جربته بعمري بس من عاد الخيانة. أنا قلبي متعلم عالصدق والأمانة. ويلي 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 هذا الصقر اللي يرقص الله حيا أبو محمد. هذا الصقر اللي يرقص على راس ابو محمد. ويلي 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 على راس التركمان ما حد بقدهم ما حد. بدر محمود. لحكيها من كل قلبي هذا يحيى حبيته، أبا الطيب الشهامة يوم الفزعة نخيته. ابن الزعرور مبين تسلم لي هالشخصية، بحط لك 1000 حارس من المافيا التركية. الليلة فرحة وسعادة يا رب الليلة تكمل، مثل عيونك يا يحيى ما شفت أحلى وأجمل. ما عارف اسولف وجهين، ما عارف العب على الحبلين، 1% يوافون بس الباقي كذابين. يا ابو صالح. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ابو صالح. الاستاذ احمد. احمد ابو حمدان، على راس استاذ احمد ابو حمدان. عشم ما شاء الله. اللهم صل على النبي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ملك يا محمود يا ابو احمد. من نص قلبي لا شيله الكافي حزنه وملامه، من نص قلبي لا شيله كافي حزنه وملامه. ما اريد اشوف قبالي الا من تقوم القيامة، ما اريد اشوف قبالي لمن تقوم القيامة. والطيب الاخوة ورفعة راس ادعي يا رب تمدو. ممدوح جبور يحيي الخال جريد ابو عبدو. انا ممدوح جبور يحيي الخال جريد ابو عبدو. اهلا الفنان نوار ابو علاوي، الله يكسب عمرك. اهلا الفنان نوار ابو علاوي، نور. قاعدة الشرقية لعيونك يا ابو حاتم، قاعدة الشرقية لعيونك يا ابو حاتم، لعيونك يا ابو نوري فراقك مو هو نادم. الاصيل ابو نوري والله لا مو نادم. احلى وجه تحية ابراهيم اسماعيل الدملخي لعيون الدماخه كلها. عمر علوش بيت العلوش، بيت علي دفن بلجمع. يعيش شباب التركمان، العريس والده عشيرة التركمان تشكر حبيبي. كل احترامات كل العشاير وضيوف العريس. خلصت التحية حبيبي، مع السلامة، الله يسعده. عشو معيتك يا بيه ولي الصحيح. الول صرت تغرد علينا انت عصفور البارح، صرت تغرد علي انت عصفور البارح. اقوى شاعر هو سليم يشبه الصقر الجارح. انا اشهد ابو محمد. بعد عيني يا يحيى يشبه الصقر الجارح. ممدوح جبوري يحكي للأبد لا ما ينسى. أقوى شاعر نشهد له حي سليم أبو عمشة. صفقة للعريس هيا يحيى، ما شاء الله. ولي اللي تحبون العريس ارفع ايدك بالعاني. كرمال الله عصيدي على طالب هالغالي. بده عصيدي قال. جدك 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 راح الاول. مرحبا فيك يا محمود. عشو قلبنا العود يا سيدي. ابن حرام. هيا يحيى يا يحيى. هيا ابو غياس. هيا يحيى يا يحيى. صفقة صفقة. يا مصطفى. عيوني تحية من أسامة أبو محمد لعيون أبو صبيح الحر، أبو صبيح الحر من عيون أسامة أبو محمد. يلا يلا. جدك ابو لي جدك يا ابو غياث. هذا عرسك يا يحيى، صلوا على النبي صلوا. استاذنا يا احمد كل الدنيا ما بدلوا. هذا بغياث الغالي كل الدنيا ما بدلوا. عشم لعيون اهالي حربل، ومني لاهالي حربل الطيبين، عراسي اهالي حربل. يا ول جباري وبالقوة ناخذها والقوة مروة، يا ول جباري وبالقوة ناخذها والقوة مروة. ابو نايف يا النخوة الف موتة لا موت له، ابا النوف وابا النخوة الف موتة لا موت له. نكتب على شبابي والما خذيت الحبيتو، نكتب على شبابي والما خذيت الحبيتو. الفرق بيني وبيني شريت الله يهادم بيته، الفرق بيني وبيني شريت الله يهادم بيته. لا لا ارجع محمود، ارجع ارجع عليها ما شاء الله. يا دنيا يا خوانة الدنيا بدرش بيها، هاي الدنيا خوانة ولو الدنيا مدرش بيها. احنا نحكي الصاقر. غلط منها وبيها. والحرم دجاي ما حد اشرب كرمال مثوبان مقصب. الله علاوي الحياني مدلل وبغير قلبي ما يقبل. شهد يا صاقر سامحني دبش النشا ما يعجبني. شهد يا ربي وسامحني والله دبش النشا ما يعجبني. ما بي حدا غريب، الله يعطيكم العافية. إذا واحد عم برقص بالساحة أكبر خطأ من المطرب يقفل، بتخلص اللي عم بدبك بالساحة وبعدين بنقفل، مو هيك يا عم عبدو؟ وأنا بعمرو طيبين، مو هيك؟ خليه يطول، بس ما بصير المطرب يقفل، يعني يوقف الغنية وواحد بالساحة، ما بصير، هذا شيء خطأ. على راسي شباب. يلا دونا شوية باص، باص أحمد فتحنا صوت. يلا ايش بدك قول لي بس. هاي تحيتك، احلى واجمل تحية من عيون ابو الجود. بهم على راسي. تحية للعريس ووالده، اخوة العريس، عمامه، وكل الحضور، كل شيء موجود على راسي. يلا ايوه خليك محمود يشبه شعر على اخوه للعريس محمد النايف. فضوا مساحة، فضوا اخوتي. خاويني عالزينات ترخص لك العين، يا بنوف خاويني عالزينات ترخص لك العين، وانا ابن التركمان ما احكي شكلين. قوة على روحي دست، قوة على روحي قسيت، ترى مو هينا اجيب دلتي واقف بباب البيت. احلى واجمل تحية وسلام، تحية تركمانية أرضية بحرية جوية هجومية دفاعية تبرم لمن تصل لي من خي العريس محمد النايف وبنوف، لعيون العريس وأخوته، عمامه، خواله، شباب التركمان بالأجمع، العم أبو سامر وأولاده، العم أبو جواد وأولاده، شباب عشيرة جيس، بيت مريش بالأجمع، المختار نضال وضيوفه، أبو الليث الغالي، شباب بيت هلال، شباب بيت الحياني، شباب رشاف، أبو يونس وضيوفه، شباب كفرة، بيت زعرور، شباب دويبق، غنوة أبو عبدو وضيوفه، شباب التركمان، شباب دابق، شباب صوران، تركمان بارح، كل الضيوف، كل العشاير والمحبة براس الفنان الممدوح الجبوري، أبو حسن، وتشكر. هدي وما صار، هدي يعني هدي، هدي. تحية وسلام بطوشية جمع ال50 مليون من عبد الزعرور، أحلى بجمعة. يعني العريس والده، العريس والده. تحية المختار احتمالات نضال أبو زاكي، أحلى أبو الليث، عشيرة الجيش، شباب التركمان، أبو النوف والصقر. تحية للحاج حمزة وأولاده، الدبل يقطع، شباب ديرق. تحية لشباب البطوش بالأجمع، أحلى محمود الإبراهيم القائد العسكري، شباب مخبر احتمالات، عيونك يا ابو حمود، ابو امجد الغالي، حسان هلال، طارق ابو غيث، استاذ احمد الحمدان، رئيس مجلس احتمالات، اسماعيل جنيد، وكل المحبوب راس الفنان ممدوح الجبوري، وكل العشاير، وكل شيء موجود. يلا احلى واجمل تحية من عيون ابو هلال البكري. تحية لشيخ ابو بطوش، ابو لوكي البطوشي، ابو الليث الجيسي، احلى ابراهيم البقاري، احلى فراس التركي، احلى جماعة عندان والمحبة براس البطوشي، يعني عبود ابو جود صاحب شبكة النت، احلى ابو دب، احلى ابو دبشي وضيوفه، محمد التركي ابو ساندي، وكل الحضور، لعيون صالح ابو هيثم، ترحيب خاص مني للأخ الغالي الفنان نوار على راسي من مؤسسة روتانا، ومني خاصة الأخ الصديق الفنان نوار أبو علي وضيوفه. يلا حيا الفنان نوار، إن شاء الله نرجع بعد 10 أيام مع بعيدين. من عيون عازف الأورج محمود العبد، خاص نص لعم جنيد أبو عبدو، ومن ممدوح، يعني مني أنا ومن ممدوح ومحمود العبد. عم جنيد أبو عبدو صاحب أكبر مجمع فروج في الريف الشمالي وفي احتمال هدي. أحلى وأجمل تحية علوشية تملخية دويبقية من عيون محمد أنور علوش، لعيون العريس ووالد العريس، الله يرحم ترابه الغالية. عشيرة الجيز، شباب التركمان، عشيرة الطي، لعيون أبو الليث الغالي. عرب للصرافة، لعيونك يا عمر علوش التملخي الغالي. شباب احتمال، شباب دويبق، لعيون الفنان ممدوح الجبوري، إبراهيم التملخي ويحيى التملخي وكل العشاير. يلا موسكو خليك يمي. تحية تركمانية من أولاد المرحوم خالد الحبش، خالد الحباش، شباب بيت حباش يحيون العريس وأخوة العريس وعمامه. شباب جيس، يعني من التركمان للجيس ومن الجيس للتركمان. تحية لعبد الرحمن حج إبراهيم خصنص، قيادات لواء الوقاص، شباب رشاف. تحية لأبو عزيز، يعني الدير وزلمة الدير على راسي أهالي البوكمال وجميع القرى وجميع العشاير وكل شي سهران. كل المحبة براس الفنان عبد الله الصقر. يلا هدي. تحية وسلام. يلا قسم شوي محمود، قسم. انت اصيل وشهم والمرجلة طباعك. ربيع ابو سامي انت اصيل وشهم والمرجلة طباعك. ربيع ابو سامي مثل الصقر بالسما والصير بدراعك. هدي تحية سلام من عيون اولاد حج سامي الحسين، يحيي بيه العريس ووالده الله يرحم ترابه. تحية لعمامه خواله، تحية لشباب البقارة انس ابو محمد، يحيي الشرطي محمود ابو حسن الشرطي الصوران. تحية خاصة لعيون الملازم ابو امجد، يعني ابو امجد دابق، ولعيون رئيس مخفر احتمالات ابو حمود دابق. تحية خاصة للاستاذ عبد الهادي حمدته. تحية خاصة الى الشرطي محمود ابو حسن. تحية لكل الشرطة وقوى امن الجنائي وكل العشاير بدون استثناء. ملك تجار احتمالات الحاج سامي الحسين. تحية وسلام إلى كل الحضور إلى كل العشاير. أحلى وأجمل تحية من عيون عبد الرحمن أبو الشافي، شباب ادلب، شباب معصران، العريس وأخوته. تحية لبيت الحباش جميعا وعلى راسهم أبو خالد حباش، لعيون شباب التركمان، لعيون رسلان أبو محمد. تحية لأبو ملهم سيار أبو ركان أبو الركن عساف، وأحلى جمعة أبو أديب وكل شي سهران وكل الحضور. محبة براس نجم سوريا الفنان ممدوح الجبوري وملك تجار احتمالات إلى كل الحضور. ونسمع يلا. Okay صوت يا شباب، فضونا عن المسرح شوي، في عالم جا وراك قاعد وراكم إذا سمحتوا. يا والآخ يا والآخ محمد. والله وكفايا زمن لا تزود بهمه، يا عيوني كفايا زمان يا ولا تزود بهمه، انا المهدود ما صفى بهمه. والله على محمد جمعة زعرور بكل عينين، يا عيوني على محمد جمعة زعرور بكل عينين، يا والما صفى بهم ماي وكتر ما ناح قلبي على الحبايا. هدي تحية وسلام من مختار احتمالات نضال مريش، عشيرة الجيس التركمان ومجلس التركمان، عشيرة الطي، وعلى راسي بيت الحياني رئيس مجلس احتمالات اسماعيل الجنيد، الاستاذ محمد حمشو رئيس المكتب الخدمي، عشيرة البطوش ابو يزن البطوشي، العيون شباب الجبهة الشامية القائد العسكري ابو الشام، تحية العيون دوغان ابو سلام قائد فرقة محمد الفاتح، المقدم ابو خالد يعني مدير ناحية سوران ابو خالد الجميلي من غزل مزرعة، يعني 4 كيلومتر تكون بغزل. تحية العيون كل الضيوف شباب احتمالات وكل الغرى وكل العشاير، تحية خاصة لعيون الغالي عبد الله الصقر. تحية وسلام من عيون احمد كرامل، يحيى العريس ووالد العريس الله يرحم ترابه، اخوة العريس خوال العريس شباب الكراد وعشيرة الجيس والمجادمة والتركمان وكل العشاير وجميع الحضور. تحية خاصة العبد هلال فؤاد. يلا روح يلا يا رب يلا فانا ممدوح صقر يلا. تحية وسلام مني الشباب جالس جميعا، يعني العجيل وزلمة العجيل، الفنان يعني النجم ممدوح الجبوري، العريس واخوته والد العريس الله يرحم ترابه، من شباب العجيل لكل الحضور والتسكة. من عيون عازف الورق محمود العبد والفنان ممدوح الجبوري، مني الأكبر فوال بالريف الشمالي وفي احتمالات أبو سطيف الفوال وضيوفه على راس أبو سطيف، بكرة من الصبح جاي عندك. والله ويا خي عبدا يا ابو عهد يا انت عشيره، والله ويا عبدا يا ابو عهد يا انت يا ولي عشيره، مثل نسر العلل واقف عشيره. والله يا ابو عهد شيخ ابن جنيد شيخ ومن اكبر عشيره اهل احتملات يا شيوخ العرايا. حبيب عم جنيد ابو عبدو. حياك انت وهلا غالي وتضل غالي. عم جنيد ابو عبدو، انت عقيد الزلم وما صرت فتالي، انت عقيد الزلم وما صرت فتالي. صاحب اكبر مجمع فروج في الريف الشمالي العم ابو عبدو، يعني التركمان، الجيس، العريس، والده، عمامه، خواله، أمة الله محمد، وكل شيء صلى على محمد. كل الضيوف، كل المعازيم، كل شيء سهران العيون البني زين، عشية الجيس، عشية الضي، المختار نضال وابو الليث وضيوفه، جميع القرى، اهالي الشاب، كل الريف الشمالي بدون استثناء، كل العشاير اللي حضر واللي ما حضر، وكل شيء شارك وبارك. أمة الله محمد وكل شيء صلى على محمد. إلى كل الحضور، كل المحبة كلها براس أقوى عازف أورج بالريف الشمالي محمود العبد، يعني الفنان ممدوح الجبوري، يعني مؤسسة روتانا المعلم علي فيحان أبو أحمد، وكل الحضور وكل العشاير، كل شيء سهران ونسمع. يلا. محمد. والله وقبل ما نبتدي بأوف وعتابة، يقول أبو الليث قبل ما نبتدي بأوف وعتابة، احتملت لعند الغيم رفعنا عتابة. والله يقول أكبر صرافة أبو الليث احتملت انعاتبت قاسي. والله يقول أبو الليث احتملت انعاتبت قاسية، يا ولي عتابة يا ويل ما بيحسب لي حسايا. حبيب تحية وسلام من عيون ابو الليث، تحية للعريس والده الله يرحم تربته، عمام العريس واخواله، وعيونك يا عمر عثمان ابو النوف وقطع، عبده الزعرور، شباب البطوش، شباب كفرة، نديم ابو برهو، ابو نافع وضيوف ابو نافع، الدبل وقطع خبر، جنيد ابو عبده وضيوفه واولاده، يعني اكبر فوال ابو سطيف الفوال، ابو فهد، عرب للصرافه، الضلع الما ينشلع، علي ابو محمود الحيوني، الفنان ممدوح الجبوري، وكل الحضور. يلا خليك مهدي شوي، هدي. تحية وسلام. تحية محروقة من معروفة بصبيح الحر، يحيي فيها العريس ووالد العريس واخوة العريس وعمامه وخوال العريس. تحية خاصة للحاج عبد الهادي شعبان، احلى واجمل تحية للعم عبد الرزاق ابو جواد، تحية لعبد الغني الجنيد وللحنش الاسود وقطع وآل جنيد جميعا، جميع آل شعبان وجميع التركمان. تحية للمجلس المحلي الحر ورئيس مجلس المحل اسماعيل جنيد. تحية خاصة للأحرار احتمالات الشرفاء والصادقين، الجميع شرفاء اخوتنا الجيش الوطني والجيش الحر، وكل شيء سهران، العريس ووالده عمامه خواله وكل العشاير. جمع ال100 مليون. تحية للأصدقاء جميعا. تحية لأسامة أبو محمد وضيوفه، عامر أبو يزن، جودي أبو دريس، عبود أبو جود، وكل العشاير بدون استثناء. الفنان ممدوح الجبوري والفرقة الموسيقية وعاشوا. والله يا حيان على دربك قطع عينه، والله يقول على الحيان ابو محمود يا حيان على دربك يا ولي قطع عينه، اذا بغلط بسيفي قطع عينه. والله يقول ابو محمود علاوي مثل شعب حتيم لا مشافت قط يا ولي عينه، اهل حتيم لا اهل النخوة والاذايا. محمود علاو زمزم، شوي هيك وشوي هيك، علاو ابو محمد وزمزم، هذا الطيبين الله حيهم. عراسي عراسك محمود. هدي هدي اصحاب الفرانيت محمود، هدي حيان وسلم حيان. احلى تحية للعريس يعني والده الجيس التركمان والطي، اهالي حيان وسلم حيان، كل العشاير، محمود الابراهيم يعني محمود الابراهيم واقطع وما صار وللصباح.